السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم نوبه اخرى في القناه. نتمنى تكونوا على خير. هذا النهار جبت معكم دويره في كامايول، لقيتهم دايرين لي بروموسيون، قلت علاش لا ما نشاركهمش معكم. بالنسبه لي سولد يعني مازال تقريبا ديما كيديروا قبل لي سولد كيديروا هاد لي بروموسيون هذه، كتصادفي بياسات زوينين وواصلين حتى موان 60. يعني بالنسبه للبنات اللي انتريسي جبت لكم لي موديل يعني اللي دايرين فيهم بروموسيون، كاين شكيلات اللي ما دايرينش فيهم. المهم بقاو تبعوا معنا الفيديو. كي كتشوفوا معنا البنات هنايا كاين هاد الصويت هذا غزال 25 اورو داير موان 50، يعني كيولي هكاك ما وصلش 15 اورو. بالنسبه للبنات البياسات في الحقيقه مدخلين شي حوايج زوينين. شوفوا البنات هاد السروال غزال ب60% دايرين فيه، كيجي سبورتيف 35 اورو و 99 يعني 60%، يعني راه تاخديها رخيص. يعني بالنسبه للبنات اللي عز عليهم السبور كاين هاد الشكل 59 اورو داير 50%. انا البنات عزيز عليا ملي كتبان لي ديك 60% 50%. هذه ديجا كنت شاركتها معكم، يعني ما دارينش فيها لي بروموسيون. كاينين هاد السراول كيجيو كلاس كتشوفوا، يعني ما كيكونوش كيجيو كلاسيك. كاينين هاد لي فيست هادو ب50%. كاين البنات هذا عاود تا هو 60%. €35 و 59 أو 89 عفوا. كاينين هاد لي باسكيت هادو، يعني دايرين حتى في لي باسكيت دايرين فيهم لي سولد 29 اورو و 99 دايره 50%، يعني البنات كتقام بديك 15 اورو. وبالنسبه للبنات يعني لي كاليتي نتاع الحوايج ديالهم زوينين. كاين هادي دايرين 50%، يعني ما طولوش بزاف ملي داروا هاد لي بروموسيون هادي. يلاه كان سولد بريفي 79 اورو. كاينين هادو موان 40. كاين البنات هاد الجيلي غزال، كنقلب على الثمن ديالو. 39 اورو 99. كاينين هاد لي فيست اللي كيجيو هنا رقاقين دايرين فيهم 50%، الثمن ديالهم 49 اورو و 99. يعني البنات بالنسبه هاد لي بروموسيون هادي، يعني اللي هادي ياخد جوج بياسات الفوق 30%، 59 اورو و 99. هادو لي كولور اللي فيهم نوار وفيهم بلو ماري. وكاينين هذا في الكري، الكاليتي ديالهم فينا البنات 30%، 59 اورو و 99. كاينين هادو كيجيو طوال، يعني عندهم ديك لا سانتور في الوسط 79 اورو و 99 دايرين 30%. يعني كي قلت لكم خصكم تاخذوا جوج بياسات باش تحسب لكم هاد لي سولد هادو. هادي 50%، كتلاحظوا كي دايره في هذيك الفيرو 79 اورو و 99. وكاين هادو يعني كيجيو زوين رقاقين يعني الشتا. كاينين هادو تا هما طوال
79 اورو و 99 دايرينهم لا 50. وكاينين البنات هاد الجيليات هادي كيجيو طوالين 30%، دايره 29 اورو و 99 فيهم لو نوار، ولكن الماتيغ يعني الكاليتي الثوب ماشي بحال بالنسبه للكري. وهذا 39 اورو 99 ماركون. كاين هذا ب 39 اورو و 99 يعني موان 50 حتى هو كيجي طوال. كاين هذا 29 اورو و 99 30%. هادو 40% 39 اورو و 99. حيت الا خديتو بياسه وحده يعني ما كتحسب لكمش ديك السولد هذاك، ضروري خصكم تاخدو جوج بياسات وكيتحسب لك ديك السولد. يعني الا هزيتيها 60% تاخدي 60%. هادو لي بانطالون 50%، خديتي ب 50% 50%، يعني البياسه اللي لاصقه فيها ديال البرومو هي اللي غتاخديها. كاينين هاد لي شارب هادو، هادي ب 50% البنات 19 اورو و 99. فيه لي كولور زوينين، صورتكم من بعيد باش تشوفوا. كاين هاد الشكل هذا 50 حتى هو في المية، 15 اورو و 99. كاينين هاد لي بانطالون هادو 30%. هاد الكسيوه جايه الصيفيه 50%، 49 اورو و 99 يعني جايه بارده. كاينين هادو 50%، يعني هاد الجهه نتاع هاد الجين هي الشاق الجين. الحقيقه كاينين حويجات زوينين. كاين هذا 60%، هنا خديت واحد البنات. المهم من بعد دابا نوريكم اللي خديت من عندهم. كاين هاد لي مونطون ب 50%، الثمن ديالو 79 اورو و 99. كاينين هادو ما فيهمش لي بروموسيون، هذا حتى هو ما دايرينش فيه لي بروموسيون. هذا ديجا وريتو لكم النوبه اللي فاتت. كاينين هادو لي فيست كيجيو مونطو، كاينين هادو رقاق. هادي كتجي بنات شويه طويله، يعني ماشي بحال ديك النوع الاخر اللي صورت لكم قبل، يعني 40%، دايره 49 اورو و 99. كاين هاد لي بوتين هادو ب 40%. يعني حاولت انني نصور لكم الباز اللي فيها. كاينين هادو ما فيهم الصوت الكري، كاين كري فونسي كري كلير، ما فيهمش لي بروموسيون بلا ما نقلب. كاين هاد لي مونطو هادو لي فيست كيجي، المهم دايرين 50% 40%. كاينين هاد لي تريكو هادو بالنسبه يعني الدراري الصغار 30%. بعد نوبا كيجيبو بياسات نتاع بالنسبه للدراري الصغار. كاين هاد الموديل وكاين هاد الموديل، يعني جايبين جوج موديلات ب 30%. كاينين هاد التريكويات هادو ب 40%، يعني كول غولي. كاينين البنات هاد لي فيست هادو ب 40%، 59 اورو و 99.
جي كاب، كاين هذا 59 €99 ب40%، وكاين هذا ب50% 89 €. هذا البنات العقلت ديجا صورته معكم المره اللي فاتت في الصوت بريفي، ما كانوش دايرين فيه الصوت. وكاينين هادو ب40%. وكاينين هادو هنايا كاين السويك هذا بلو ماري، كاينين هاد السراول هذا بحال اللي وريتكم البنات قبيله، غير هذا كيجي ديك الجين ديالو فرونسي، والاخر كيجي ديك الجين كلير. كاين هاد التريكه هذا فيها 30% عفوا. كاينين هادو جايين صيفيين 30%. كتجيك سير طويله. كاين هاد لي بوتين هادو البنات 50%، قبيله نسيت ما صورتهمش لكم. وبالنسبه للمشتريات اللي شريت، هادو هما اللي خديت جوج بياسات. هذا بالنسبه ديك الجيلي راه ديجا تا هو صورته معكم، الشكل ديالو البنات غزال، هانتوما كي كتشوفوا. خديتو في هذا اللون هذا، انا عز ليا اللون الترابي. كيجي في الحقيقه يعني كيجي اللبسه ديالو فنه 39 € و99، يعني ب40% باش خديتو. كانوا هادو بقاو كاينين تما غير الماغون، كاين في الكحل صافي. مي لي طاي ما كاينينش لي طاي بزاف، يعني هذه الطايه الان. وخديت هاد السروال اللي قلت لكم حمقني انا، هاد السروال هذا كيجي ملبوس البنات، كيجي غزال مع ديك هاد لي موتيف، يعني ديك السميطه اللي عنده ديك الشكل، كتجي اللبسه ديالو زوينه. كيدير 29 € و99، قلت 30 € ب60%، يعني كيتقام رخيص. كي كتشوفوا عنده هاد الجويبات من الفوق، يعني غير موتيف تما، يعني ماشي تشوفوا فيها شي حاجه. وفيها تشكيل في رجليهم كي جايين دايرين. المهم انا هادو هما الشكيلات اللي خديت، هاد جوج حوايج نوريكم بشحال تقاموا عليا بجوجهم. 36 € و13، قول 36 مع الصاك 15 سنتي. المهم 36 € يعني بجوجهم بهذه 60%، وديك الجيلي ب40%. يعني فعلا يستاهلوا الثمن ديالهم، زويون الكاليتي نتاع الجيلي ولا الكاليتي هانتوما كي كتشوفوا نتاع الدجين، يعني رطيطه. المهم البنات وصلنا نهايه الفيديو، شكرا لكم على المتابعه، وما تنساوش تبارطاجيو مع صحاباتكم، ما تنساوش لي جيم، وشكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم زوينين، فعلا يعني كتشجعوني انني نزيد نحط لكم فيديوهات على هذا الشكل هذا، لان فيه طلبات بزاف. شكرا لكم على المتابعه مره اخرى، ودمتم سالمين.